Liaison polaire. Une liaison covalente est polaire si la différence des électronégativités des deux atomes formant la liaison n'est pas nulle. Sinon, la liaison est non polaire ou là apolaire. L'atome le plus électronégatif d'une liaison polaire attire plutôt vers lui les électrons de la liaison covalente. C'est-à-dire, عندنا واحد liaison H باين نعرفوا هاد liaison واش بولير ولا نون بولير كنشوفوا la différence des électronégativités. عندنا la différence des électronégativités ديال HH égale à l'électronégativité ديال H moins l'électronégativité ديال l'autre H égale à 0 لأنه هاد l'électronégativité كتساوي هادي donc égale à 0. وفي la définition قال لك une liaison covalente est polaire si la différence des électronégativités des deux atomes formant la liaison n'est pas nulle. ولكن هنايا لقيناه كيساوي 0 nul. Alors كنقولوا la liaison HH est apolaire. ولا كنقولوا non polaire. non polaire ولا apolaire راهم بحال اما بالنسبه لهذه l'atome le plus électronégatif d'une liaison polaire attire plutôt vers lui les électrons de la liaison covalente. في هاد la liaison HH ما غنهضروش على هاد سميتو ما نهضروش على هادي. علاش؟ لانه هنايا قال لك l'atome le plus électronégatif d'une liaison polaire وهنايا لقيناها non polaire يعني ما غنهضروش على سميتو. هنايا غتكون لي زيليكترون بجوج غيكونوا هنايا يعني حتى شي لاطوم فيهم ما غتاتيغي عند هادوك لي دو زيليكترون حتى وحده فيهم غيبقاو في الوسط لان الالكترونيغاتيفيتي ديالهم متساويه. هنايا كنهضروا على نهضروا على هذا الشيء على هاد واحد لاطوم كتاتيغي لي زيليكترون ديال لا ليزون كوفالونت كنهضروا على ملي كتكون عندنا واحد الاتوم بلو الكترونيغاتيف كو لوطخ اتوم. مثلا عندنا لا ليزون سي اش هاد لا ليزون عندنا الكربون بلو الكترونيغاتيف كو الهيدروجين يعني هادوك لي دو الكترون دو لا ليزون كوفالونت ديال هاد لا ليزون غيكونوا بجوج بهم هنايا حدا الكربون لان هادي كتجرهم عندها l'atome le plus électronégatif d'une liaison polaire attire plutôt vers lui les électrons de la liaison covalente كتجرهم عندها بجوج. هنايا هاد لا ليزون راها بولير لان الالكترونيغاتيفيتي ديال الكربون مختلفه على الالكترونيغاتيفيتي ديال الهيدروجين كبر منها يعني ملي غنديرو لا ديفيرونس دي الكترونيغاتيفيتي ديالهم غنلقاو ديفيرونت زيرو يعني راها بولير. هذا بالنسبه لليزون. هذا غنطبقوا على اي ليزون عطاوها لينا نطبقوا عليها. بالنسبه عطاونا واحد الموليكول حيت بعض المرات يقول لك يعطيك لا ليزون يقول لك واش لا ليزون ما يقولش لك موليكول يقول لك لا ليزون واش بولير ولا نون بولير. بعض الحالات كيقول لك كيعطيك ديك موليكول كيقول لك واش هاد الموليكول واش بولير ولا نون بولير. الا عطاك موليكول كطرح واحد السؤال ياتيل دي ليزون بولير يعني ملي كتشوف هذيك الموليكول كتشوف واش فيها شي دي ليزون بولير واش فيها لي ليزون بولير ولا نو. الا كان نو لا موليكول اي نون بولير. الا كان وي كطرح عاوتاني سؤال بحد اخر ياتيل فيكتور ريزولطون يعني واش كاين شي فيكتور ريزولطون ولا نو. هادوك لي فيكتور اللي عندنا كنجمعهم كنشوفوا واش عندنا شي فيكتور ريزولطون ولا نو. الا ما كانت حتى شي فيكتور ريزولطون يعني لا موليكول اي نون بولير. الا كانت يعني لا موليكول اي بولير. نشوفوا واحد المثال امثله. عندنا مثلا CO2
هاد السي او 2 نعرفوها واش هاد لا موليكول قالك واش هاد لا موليكول بولير ولا نون بولير. عندنا سي او 2 دايره بحال هكا. كنشوفوا واحد الفيكتور، هاد الفيكتور كتمشي من لاطوم اللي كتكون موان الكترونيغاتيف فيغ لاطوم البلو الكترونيغاتيف. عندنا لاطوم موان الكترونيغاتيف هنايا هي الكربون، يعني هاد الفيكتور غتمشي من لهنايا لهنايا، والاخرى غتمشي من هنايا لهنايا، حيت هنايا كنهضروا على الموليكول ماشي على لا ليزون، على لا موليكول. يعني لا سوم ديالو كيساوي زيرو. الوغ هاد لا موليكول ايه لقيناه كيساوي زيرو، يعني هذيك لا موليكول راها ابولير، خاصو يكون كيخالف زيرو. كيفاش كيخالف زيرو؟ يعني غنلقاو واحد غنلقاو في الخارج، غنلقاو واحد المتجهه، خاصنا نلقاو متجهه. هنايا ما لقينا حتى شي وحده، حيت هذه غتانيولا مع هذه، غتولي لا موليكول اي ابولير. بالنسبه عندنا اش دوزو، هاد اش دوزو كنمثلوها اون 3 دي بحال هكا، او اش وعندنا هنايا دو دوبلي ليبر. عندنا قلنا بلي هذيك الفيكتور كتمشي من لاطوم اللي كتكون موان الكترونيغاتيف فيغ لاطوم اللي كتكون بلو الكترونيغاتيف. عندنا هنايا الهيدروجين موان الكترونيغاتيف كل اكسجين، يعني هذيك الفيكتور غتمشي من لهنا لهنايا وغتمشي الاخرى من لهنا لهنايا. يعني هنايا كاينه واحد الفيكتور ريزلطونت، هي هذه كاينه فيكتور ريزلطونت. دونك ملي كتكون عندنا فيكتور ريزلطونت يعني كتكون لا موليكول بولير، يعني la molécule est polaire. ياك بالنسبه ل F2 عندنا هاد F2، عندنا F2 دايره بحال هكا. عندنا هنايا 3 دوبلي ليبر. بالنسبه ل F عندنا هادي ليزون، يعني هنايا غنشوفوا لا ديفيرونس دي زيليكترونيغاتيفيتي. يعني عندنا لا ديفيرونس دي زيليكترونيغاتيفيتي ديال اف ايغال الالكترونيغاتيفيتي ديال F moins l'électronégativité ديال l'autre F égale à 0. donc ملي كيساوي لنا 0 يعني راها non polaire. la molécule F2 est non polaire، ما كاين حتى شي بول. بالنسبه ل NH3 عندنا هاد NH3 غنمثلو اون 3 دي. عندنا N، عندنا ليزون H en avant، ليزون H نو هادي اون arrière، هادي en avant وهادي dans le plan. وعندنا واحد دوبلي ليبر. قلنا باللي هذيك المتجهه كتمشي لينا من لاطوم اللي كتكون موان الكترونيغاتيف فيغ لاطوم اللي كتكون بلو الكترونيغاتيف. يعني عندنا هنايا الازوت بلو الكترونيغاتيف كل هيدروجين. الوغ هاد المتجهه غتمشي بحال هكا ومن هنا بحال هكا ومن لهنا بحال هكا. يعني هنايا غتكون عندنا واحد الفيكتور ريزلطونت، كاينه واحد الفيكتور ريزلطونت. الوغ هاد لا موليكول NH3 اي بولير. كنتمنى تكونوا فهمتوا مزيان. اللي عنده شي موليكول ما فهمش كيفاش يصاوبها ولا ما عرفاش واش بولير ولا نون بولير، ولا كاينه عنده واحد ليزون ما عرفش كيفاش يخدمها، ولا ما عرفاش واش صحيح عنده ولا خطا، ممكن تحطوا عليا في الكومونتير ونجاوب عليها ان شاء الله. كنتمنى تكونوا فهمتوا مزيان.